زهجان الروح محتاجة تروح، زهجان الروح محتاجة تروح. مدد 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 من غير عدد. مدد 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 من غير عدد. افرحوا يا ولاد اليوم ده ميلاد سيدنا النبي، ما تصلى عليه الصلاة ترضي ونسيد نبي. افرحوا يا ولاد اليوم ده ميلاد سيدنا النبي، ما تصلى عليه الصلاة ترضي ونسيد نبي. وقف تعظيم ده الأمر عظيم، وقف تعظيم ده الأمر عظيم. ولد الكريم شكرا يا رب. مدد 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 من غير عدد. زهجان الروح محتاجة تروح للي خلقها، الله الله تصرخ وتبح وبكل وضوح عاللي خلقها، وتقول مليت كفاية جضيت، وتقول مليت كفاية جضيت، من ذنبي بكيت سامحني يا رب. مدد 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 من غير عدد. يا آمنة يا أم الآمين محمدة، أهداك رب العالمين ذاك الفتى، هو أحمد ومحمد والمصطفى، صفاه رب العالمين إلى الأبد. مدد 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 من غير عدد. مبروك عليك الله يهنيك يا اللي رايح عند الحبيب ابو مسك وطيب وعطر فايح. بلغ سلامي للنبي يلي رايح عند النبي، بلغ سلامي للنبي يلي رايح عند النبي. قول له منى يوم مطلبي انول المدد. مدد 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 من غير عدد. وفي يوم الجمعة يا ربي صل على الحبيب، صلى عليك الله يا مسك واطي، يا حبيب الروح يا دوا المجروح، يا حبيب الروح يا دوا المجروح. لأي طموح انت السند. مدد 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 من غير عدد. अरबिक नात और नशीद सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।